السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم نتناول الجزء الثاني من محاضرة Variation and Evolution، والتي تتكلم عن التغيرات والتطور. ومحاضرة اليوم تتكلم عن الجزء الخاص بعملية التطور Evolution. Evolution process can be defined as the change that occur in organism over many generations and long periods of time. So in order for change to occur, there must be at some time sources of a new gene, and these sources are mutation and number two, introduction of genes from neighboring population in the form of seed or pollen, gene flow and recombination. So ممكن نعرف الإيفوليوشن هي عملية تطور أو التغيرات التي تحدث في الكائن الحي عبر حقبة زمنية طويلة أو فترات زمنية طويلة، وهذه التغيرات حتى تكون ثابتة وتحدث يجب أن يوجد مصادر للتغيرات الجديدة أو مصادر لحدوث جينات جديدة أو تغيرات على مستوى الجين. وهذه التغيرات الجينية مثل ما وضحناها بالمحاضرة السابقة تكون يا إما عبر الميوتيشن أو الميوتيشن، هذه نمبر 1، ونمبر 2 تحدث عبر التكاثر الجنسي الطبيعي، فيحدث عندي جين فلو، سريان للجين في النباتات التي تتكاثر تكاثر جنسي خلطي، يا إما عن طريق البولين أو عن طريق السيد. وبعد عملية الجين فلو يحدث عندي ريكومبينيشن، وبالتالي تحدث التغيرات على مستوى الجين. Furthermore, in order to have change, there must be a forces producing and controlling the change, which is number 1 natural selection, number 2 genetic draft. Now الآن نتكلم عن القوى المسيطرة على التغيرات التي تحدث في الكائنات الحية. ذكرنا مصادر التغيرات، الآن نتكلم عن القوى المسيطرة عن هذه التغيرات، وهي number 1 الناتشورال سيلكشن انتخاب الطبيعي، number 2 الجينيتيك درافت. Now we will talk about the first source of variation, which is the mutation. This is certain change in the structure of DNA that result in the modified protein or enzyme, and consequently in some modification in the phenotype, are the ultimate source of variation in a population. The mutation can be harmful, useful, or can cause death depending on where they occur in the chromosome. In general, they occur rarely, but this rate can be sped up by mutagenes, which is the factor that causes mutation, as X-ray, gamma ray, or certain chemicals. So mutation results in the variation, and this variation leads to the evolution. إذن المصدر الأول للتغيرات هو الميوتيشن أو الميوتيشن اللي هو الطفرة، واللي ممكن نعرفها هي عبارة عن مجموعة من التغيرات التي تحدث على تركيب شريطة DNA، وبالتالي هذه التغيرات تؤدي إلى تكوين بروتين أو إنزيم مختلف عن البروتين أو الإنزيم الطبيعي للكائن الغير متعرض إلى المادة المطفرة. هذه التغيرات التي تنتج نتيجة تغير ال DNA تؤدي إلى تغيرات تظهر على الشكل المظهري للكائن الحي، وممكن أن تؤثر على البوبوليشن أو المجموعة السكانية بشكل عام. الطفرات بشكل عام هي عبارة عن ظواهر ضارة للكائن الحي، ويوجد بعضها نافع ولكن بشكل قليل. ممكن أن تسبب طفرات الموت للكائن الحي، وهذه طبعا المستويات المختلفة من تأثير الطفرة بالاعتماد على موقع حدوث الطفرة على الكروموسومز. In general أو بشكل عام الطفرات تحدث بشكل نادر جدا بشكل طبيعي، ولكن ممكن أن تسرع أو تصيب الكائنات بالطفرات بشكل واسع نتيجة لوجود المادة المطفرة، والتي ممكن نسميها الميوتوجينز. هذه المواد المطفرة قد تكون عبارة عن إكس راي أو جاما راي، أو ممكن أن تكون مركبات كيميائية محددة، وبالتالي هذه الطفرات راح تكون السبب الرئيسي للتغيرات الجينية بالكائنات بشكل مفاجئ وبشكل غير طبيعي. أما الشكل الطبيعي للتغيرات فهي التي لا تحدث عن طريقة التكاثر الجنسي وحدوث الريكومبينيشن وإعادة ترتيب الجينات، وبالتالي تحدث تغيرات ولكن بشكل طبيعي. بعض علماء تصنيف الحياة يعتقدون أن الميوتيشن أو الطفرة هي ليست السبب الرئيسي أو المصدر الرئيسي للتغيرات بالطبيعة،
وطبعا لأسباب علمية محددة. So, some biosystematists considers the mutation not always the sources of the variation. Why? First, most of mutation are deleterious, not advantage. بمعنى معظم الطفرات هي طفرات مميتة تؤدي إلى إنهاء الكائن وليست مفيدة. Number 2, recurrent mutation usually occur with a frequency of 1 over 10,000 or 1 over 100 millions. So, in a rate of mutation which is very low, معدل حدوث وتكرار الطفرات يكون قليل جدا. Number 3, most mutation are recessive, so that the appearance of production mutation after many generations and superiority of the appearance of their effect. معظم الطفرات تكون عبارة عن طفرات أو صفات متناحية، ولهذا صعب يكون التعبير إلها أو الشكل المظهري للصفة المتنحية يكون بعد مرور العديد من الأجيال، ولهذا اعتبروا أن الطفرات هي ليست المصدر الرئيسي لحدوث التغيرات الواضحة للعيان. So that the gene flow and recombination considered as the most effective source of variation than the mutation. ولهذا وضحوا العلماء أن حدوث سريان الجين فلو ومن ثم الريكومبينيشن إعادة ترتيب الجينات والتي تحدث بشكل طبيعي نتيجة للتكاثر الجنسي الخلطي والتكاثر الجنسي الذاتي يعتبر هو المصدر الرئيسي لحدوث التغيرات في الطبيعة. So the natural source of variation and the most important one is gene flow, which is followed by recombination. And the gene flow can define as is introduction of new gene into a population from outside source. So it can be defined as the transfer of allele or gametes from one population to another as a result of introduction of foreign seeds or pollen. إذن الجين فلو أو سريان الجين هي عبارة عن انتقال لجينات جديدة من مجموعة سكانية إلى مجموعة سكانية مجاورة، وهذه الجينات تكون عبارة عن يا أما انتقال لحبات اللقاح البولن أو انتقال للسيدز اللي هي البذور. انتقال البولن ومن ثم إخصاب الأوفيولز لنبتة أخرى من population آخر يكون مصدر لجينات جديدة. أما انتقال البذرة من population إلى population آخر ومن ثم نمو هذه البذرة وتكوين فرد نباتي جديد يحمل مجموعة تراكيب جينية جديدة، هذه تنتج بولن أيضا تسبب إخصاب للبوبوليشن الجديد وبالتالي تتم عملية انتقال الجينات. هذا فيما يخص الجين فلو أو سريان الجين. بعد انتقال الجينات أو بعد مجيء البولن ومن ثم الإخصاب تحدث عملية الميوسيس والميتوسيس وبالتالي تتكون جنيتات جديدة وبالتالي يتم تكوين تراكيب أو ترتيبات جينية جديدة فتتم عملية حدوث التغير. إذن الجين فلو يتبعه عملية الريكومبينيشن إعادة ترتيب الجينات. So number 3, recombination, which is or it can be defined as the recombining of genetic materials through crossing over and random assortment at meiosis and diffusion of genetically different gametes. إذن ممكن أعرفها هي إعادة ترتيب للمركبات أو للمحتوى الجيني تتم من خلال عمليتين الكروسنج أوفر اللي هي عملية العبور والراندوم أسورتمنت الانعزال الحر، والتي تحدث طبعا هذه العمليات أثناء الانقسام الاختزالي ومن ثم تكوين الجميتات والتحامها، وبالتالي تحدث عملية التغاير الجيني. So the genetic effect of normal sexual reproduction is to create new diversity in the diploid stage at each generation. There are two forces controlling the process of recombination in a plant, which is first crossing over and second independent assortment. إذن المصدر الطبيعي لحدوث التغيرات الجينية في النباتات التي تتكاثر تكاثر جنسي sexual reproduction هو مثل ما اتفقنا الجين فلو ومن ثم الريكومبينيشن. والريكومبينيشن
تحدث نتيجة لحدوث عمليتين متتاليتين. الأولى هي الكروسنج أوفر العبور، والثانية اللي هي الانعزال الحر. Now first, crossing over is a process of exchange of genetic materials or segments between non-sister chromatids of homologous chromosome. إذن هي عملية تبادل أو عبور للمركبات الجينية أو للجينات أو الأجزاء الجينية تحدث ما بين الكروماتيدات الغير أخوية non-sister chromatids التي تأتي من الهومولوغوس كروموسوم. احنا نعرف كل كروموسوم لكل كائن يتكون من زوج من الكروماتيد. كل كروماتيد يكون مصدره من أحد الأبوين. الكروموسومات التي تنتقل من عندها الكروماتيدات يطلق عليها هومولوغوس كروموسوم، بمعنى لكل كائن حي مجموعة من الكروموسومات تحدث العبور ما بين الكروموسومات المتماثلة للأب والأم، مثلا نمبر 1 للأب مع نمبر 1 للأم، وليس بشكل عشوائي. هذه الكروموسومات أسميها homologous chromosome. Second, independent assortment الانعزال الحر. The principles of independent assortment describes how different genes independently separate from one another when reproductive cell developed. So it's defined as is the separation of allelic pairs or a gene received from parents and their distribution to different cell which is gametes. إذن الانعزال الحر من اسمه عملية انعزال. إذن هو separated أو separation انعزال للزوج الأليلي لكل جين على الخلايا التكاثرية اللي هي الجميتس، وهذا الزوج من الأليلات المزدوجة اللي تكون مصدرها من الأبوين يتم انعزالها أثناء عملية تكوين الجميتس. Now we will talk about the types of recombination system, which is 3 main types. Number 1, a closed recombination system, النظام المغلق. It is mean that no recombination process and it's found in apomixis plants as a result of flower lacking or sterility as in Mimosa species or Allium sativa. إذن النظام المغلق بمعنى لا يوجد أو لا يحدث عملية تبادل الجينات أو عملية إعادة ترتيب الجينات. وإحنا ذكرنا سابقا أنه عملية إعادة ترتيب الجينات تحدث في التكاثر الجنسي. بمعنى آخر النباتات التي تتكاثر تكاثر خضري لا تحدث بها عملية التكاثر الجنسي يكون بها الريكومبينيشن زيرو، ما عندنا أو ما تحدث بها عملية الريكومبينيشن إعادة ترتيب الجينات. نعطيكم مثال مثل نبات البصل، فإذن لا تحدث في النباتات اللي تكون خالية من الأزهار أو تكون أزهارها عقيمة مثل نباتات البصل. Number 2, restricted recombination system نظام المحدود. In this system there are some limited genetic variation comparing with open system as a result of inbreeding or autogamy plant as in cleistogamy flowers example ficus species. إذن في النظام المحدود تكون التغيرات موجودة ولكن بنسبة قليلة مقارنة مع النظام المفتوح. هذه النسبة القليلة تأتي أو تحدث في النباتات التي تتكاثر تكاثر جنسي ولكن ذاتي. تكاثر جنسي إذن يحدث إخصاب ما بين البولن والأوفيول، ولكن تكاثر جنسي ذاتي بمعنى البولن اللي ينتج من قبل نفس النبتة يلقح الأوفيول البويضات الموجودة على نفس النبتة ولهذا تحمل نفس الجينات. إذن يكون التغاير هو فقط نتيجة لإعادة ترتيب الجينات الريكومبينيشن، وليس لحدوث الجين فلو سريان جين ومن ثم إعادة ترتيب الجينات، فقط إعادة ترتيب الجينات، ولهذا يسمى نظام محدود restricted. ممكن أن ألاحظه في النباتات مثل ما ذكرنا تتكاثر تكاثر ذاتي أطلق عليها inbreeding، أو ممكن أسميها autogamy ذاتية التلقيح. مثال نباتات اللي تحوي أزهار من نوع كليستوغامي، أزهارها تكون مغلقة تحوي على أعضاء التكاثر الذكرية والأنثوية وتكون مغلقة مثل التين.
فإذا تكون مجبورة على التلقيح أو التلقيح الذاتي أو التكاثر الذاتي. Number 3 Open Recombination System نظام إعادة ترتيب أو النظام المفتوح. Open system characterized by large amount of genetic variation as a result of outbreeding in allogamy plant as in dioecious plant, example Phoenix dactylifera, or dichogamy plant or in a plant characterized by self-incompatibility flowers. إذا النظام المفتوح هو النظام اللي تحدث به نسبة كبيرة من التغيرات الجينية، وهذه النسبة الكبيرة نتيجة للتلقيح الجنسي أو التكاثر الجنسي ولكن من النوع الخلطي. النوع الخلطي فأطلق عليها الأوت بريدنج أو أسميها الألوغامي بلانتس. خلطي بمعنى البولن يأتي من نبات والأوفيولز البويضات من نبات آخر، ولهذا الجينات تكون مختلفة، فإذا حدثت عملية الجين فلو ومن ثم الريكومبينيشن. هذا فرق عن النوع السابق. مثال في النباتات اللي تكون ثنائية المسكن مثل نبات النخيل، لاحظ توجد نبتة ذكرية ونبتة أنثوية فتكون مجبرة على التلقيح الخلطي. أو يحدث في بعض النباتات نطلق عليها أو تتصف بكونها self incompatibility، تحدث بها عدم توافق ذاتي بالرغم من وجود أعضاء التكاثر الذكرية والأنثوية في نفس الزهرة ونفس النبتة، ولكن لا تستطيع أن تلقح نفسها طبعا لأسباب جينية ووراثية وتركيبية عديدة. أطلق عليها هذه الزهرة self incompatibility flowers. هذه طبعا مجمل الأجزاء أو الأسباب اللي تجبر النبات على التلقيح الخلطي، وبالتالي يكون من النوع الأوبن ريكومبينيشن سيستم واللي يتصف بنسبة كبيرة من التغيرات. So the main sources of variation is mutation and gene flow and recombination. This is the main sources of variation. These sources of variation must be controlled by some forces, and these forces are natural selection and genetic drifts. Now we'll talk about natural selection. الانتخاب الطبيعي is the steering mechanism of evolution, and it is the process that accounts for the contribution of varying number of offspring to next generation by the members of the parental generation. The number of offspring and organisms contribute to the next generation depend on their fitness. بمعنى الناتشرال سيلكشن هي القوة الرئيسية المتحكمة بعملية التطور، وهذه القوة ممكن أن أعرفها أو أحدد قيمتها من خلال تحديد أعداد الأفراد للجيل المتكون حديثا مقارنة مع أعداد الأفراد المتكونة بالأجيال السابقة الأبوية. هذه الأعداد طبعا تؤخذ للجينات وليس أعداد كتوتال نمبرز للأفراد، بمعنى كونون نسبة لكل جين بين الجيل الجديد والجين لنفس الصفة بالجيل السابق الأبوي. أعداد الأفراد المشاركة في الجين الجديد أو في الجيل المتكون حديثا ممكن أن تحدد هذه الأعداد لكل صفة بالاعتماد على الفتنس. الفتنس معناها اللياقة. هذا الفتنس أو اللياقة ممكن نعرفها so fitness which is defined as the ability of the particular genetic makeup of the zygote to interact with the environment in order to produce a phenotype that is capable of growing and reproducing. أو ممكن نعرفها تعريف آخر the ability to produce fertile offspring that survive to reproductive age. إذا ممكن نعرف الفتنس هي عبارة عن التركيب الوراثي المحدد للفرد الجديد بالتناسق مع البيئة لإنتاج تركيب مظهري له القدرة على التعايش والوصول إلى مرحلة التكاثر الجنسي، أو هي القدرة على إنتاج فرد أو مجموعة أفراد أو جيل جديد لهم القابلية على
التعايش مع البيئة والوصول إلى مرحلة التكاثر مرة أخرى. هذا الفتنس أو تعريف الفتنس. ممكن للفتنس أو اللياقة أن تزداد للكائن الحي من خلال عاملين. So, the fitness can be increased by number 1, formation individuals more adaptation for the environment condition، بمعنى تكوين أفراد لهم القابلية على التعايش والتكيف مع صفات البيئة المحيطة. Number 2, by production or formation higher number of offspring. إذا ممكن زيادة لياقة الكائن الحي أو النوع النباتي من خلال زيادة أعداد الأفراد المنتجة، وبالتالي حتى إذا تسببت وفيات أو القضاء على بعض الأفراد نتجاوزها من خلال زيادة أعداد أفراد الجيل الجديد. هذه العاملين تسبب زيادة في الفتنس، وزيادة الفتنس تؤثر على أعداد الأفراد الموجودة في الجيل الجديد، وبالتالي ممكن أحدد قيمة الناتشورال سيلكشن أو الانتخاب الطبيعي من خلال تحديد أفراد الموجودة في الجيل الجديد مقارنة مع أفراد الموجودة في الجيل السابق الأبوي. Now we will talk about types of selection. There are three main forms that natural selection represent the way which the population remain adjusted to an environment. إذا يوجد 3 أنواع من الانتخاب الطبيعي والتي تجعل المجتمعات النباتية أو مجتمعات الكائنات الحية في توازن أو انضباط مع البيئة. هذه الأنواع تكون number 1 stabilizing selection، الانتخاب الطبيعي الثابت أو المنتظم. تلاحظون بالمخطط المرسوم أمامكم كيف أنه المجتمع النباتي أو population من بداية المخطط إلى نهايته يكون محدد ومنضبط بنفس الشكل. It is considered a very common type of selection which is leading to constant and stable population. نلاحظ من المخطط أنه الانتخاب الطبيعي أو القوى تعمل على الصفات المتطرفة على جانبي المخطط، ولهذا تبقى المجتمع النباتي ثابت، ولهذا أطلق عليها stabilizing selection. وهذا النوع هو النوع الأكثر شيوعا في البيئة، ويؤدي إلى population ثابتة ومستقرة، مجموعة نباتية ثابتة ومستقرة. هذه number 1. The second type of natural selection, disruptive selection, which has become more variable and breaking up the population to different sub-environments or sub-population. This selection is one that favors the extreme over the center of the account of an environment that is breaking up into 2 or more types. هذا النوع من الانتخاب الطبيعي يسمى الانتخاب الطبيعي المحطم أو الممزق. هذا النوع يختلف عن النوع السابق بالآتي: هذاك الستيبل كان more stable population. بهذه الحالة بالديسربتيف البوبوليشن راح يكون more variable، أكثر تغاير. منطقة الهجوم كقوة بالنوع الستيبل كان يهاجم الصفات المتطرفة الإكستريمز، أما بالديسربتيف راح نلاحظ منطقة الهجوم الملونة باللون الأسود الغامق بالمخطط تكون من منتصف الصفات center population، بمركز الصفات. أما الإكستريم الصفات المتطرفة فتكون مفضلة، هو اللي يحافظ على بقائها. نتيجة لهجوم هذه القوى بالستيبل النوع الأول حافظ على البوبوليشن ثابتة، أما بالديسربتيف يحول البوبوليشن الواحدة إلى 2 population أو أسميها 2 sub population، أو ممكن أسميها 2 sub environments أو أكثر. ممكن أن نقسمها إلى مجموعتين سكانية صغيرة أو أكثر، على عكس النوع الأول اللي يحافظ على المجموعة السكانية بشكل ثابت. Number 3 directional، اللي ممكن أسميها progressive selection، الانتخاب التقدمي أو الاتجاهي which is changing the population
constantly in a single direction. This is the type of selection where one extreme phenotype expression of the character is favored. نلاحظ الاختلافات عن النوعين السابقين. منطقة تأثير القوة راح يكون اتجاهي باتجاه واحد، إذا يؤدي إلى اختفاء صفة وصولا إلى مركز المجموعة السكانية، ويفضل صفة متطرفة واحدة. إذا منطقة السيطرة أو منطقة تأثير القوة مختلف عن النوعين السابقين، ويفضل اتجاه واحد أو اكستريم واحد مقارنة بالنوعين السابقين. The other force controlling the variation in evolution process is genetic drift, which can be defined as a small population invades a new area and become a base of a new evolutionary line, resulting in loss or fixation of the gene. So the gene frequency may be 0 if it is lost, or it is 1 if it is stable. إذا الجينيتيك دريفت هو القوة الثانية المسيطرة على عملية التطور أو الإيفوليوشن. ممكن أن أوضحها أو أعرفها، هي عبارة عن اجتياح لمجموعة سكانية صغيرة أو مجموعة جينات لمنطقة محددة. ممكن هذه المجموعة السكانية الجديدة أو مجموعة الجينات تعد كأساس لمسار تطوري لهذه الكائنات، وبالتالي ممكن أن تثبت وصولا إلى مرحلة التكاثر وإنتاج الأفراد. وممكن أن أعبر عن هذه الحالة بأن الجينيتيك دريفت حيكون أو الجين فريكونسي نمبر 1. أو ممكن هذه الأفراد الجديدة أو الجينات اللي اجتاحت منطقة جديدة تختفي ولا تصل إلى مرحلة التكاثر أو إنتاج الأفراد الجديدة أو إنتاج الجيل الجديد، وبالتالي الجين فريكونسي أو الجينيتيك دريفت راح يكون أو يعبر عنه بزيرو، صفر، تم انتهاء هذه الكائنات من الطبيعة. هذه هي القوة الثانية المسيطرة على عملية الإيفولوشن أو التطور. وبالتالي بشكل عام توجد عندي قوة مسيطرة وتوجد عندي مصادر التغيرات. مصادر التغيرات 3. المصدر الغير طبيعي هو الطفرة الميوتيشن، أما المصدر الطبيعي الذي يأتي عن طريق التكاثر الجنسي حيكون عبارة عن الجين فلو والريكومبينيشن. هذه هي sources of variation. أما الفورسز يعني القوة المسيطرة على التغيرات حتكون عندي الناتشرال سيلكشن والجينيتيك دريفت. هذا كل ما يهم أو يخص الإيفولوشن أو التطور ومحاضرة اليوم، وبالتوفيق.